يا عزلتي، أقبل يدك وأنحني أمام قامتك. ادخلي، هذا بابي يناديك، وهو القلب في انتظار. بيني وبينك حوار لا ينتهي، وعلاقة لطيفة خفية بهية. في حضنك أحيا، أكتشف ذاتي وحياتي، أتحرر من قشور الزمان، من ثرثرات الشوارع، من قلق الحضارة، من هموم العابرين. يا عزلتي، كوني السياج الرفيق بيني وبين العالم. تعالي، ومعك أسراب الطيور وعقول الزهر والعطر. وإذا استطعت احرسي أحلامي ورافقي أيامي، ولا تنأي عني، فالكآبة تنتظرني، وتفاهة الدنيا تحوط بي، ولا أحتمل كل هذا الصخب الآتي من كل الجهات. حصني داري وتطلعي، وكوني الملكة المباركة في غابتي، فلا أحتمل المزيد من العواصف والرمال، ومن الضياع والإرباك والأسى. تعالي، فلك عندي الروح والساحات وجوهر الحياة.